اهلا بيكم يا جماعه في فيديو جديد بمناسبه حبايبنا بتوع ثانويه عامه اللي حاليا مسؤولين في قرارات واختيارات كتيره قوي وتنسيق وحوارات ما يعلم بيها الا ربنا معاكم. فسمعت عن ان ناس كتير بتفكر انها اصلا تدرس بره مصر. بالمناسبة دي قررت ان انا اعمل لكم فيديو اجمع لكم فيه النصايح اللي ممكن تفيدكم عشان تعرفوا تقدموا، زي اسئله اقدم فين وازاي واوصل للمنح ازاي، ايه نظام المنح. الحاجات دي كلها هنتكلم عليها في فيديو النهارده. اول مره تشوفني فانا رانيا وبعمل محتوى على اليوتيوب وبدرس في اندونيسيا ماجستير اعلام. فاتمنى ان انا اقدر افيدكم بحكم تجربتي وحكم محاولاتي كتير قوي ان انا اوصل لمنحه. فجمعت لكم تجميع كده للحاجات دي. الفيديو مش بس لطلاب الثانويه عامه اللي لسه مخلصين، ولكن برضو لطلاب البكالوريوس اللي لسه مخلصين وبيدوروا على فرصه للماجستير، وبرضو للشجعان اللي خلصوا ماجستير وناويين يكملوا دكتوراه. مشجعين جدا طبعا، فبرضو بيفكروا انهم يعملوا دكتوراه بره. هحاول اجمع لكم تجميع كده بالحاجات اللي ممكن تفيد. دلوقتي بتفكر ان انت تدرس بره، طيب هتدرس ازاي او الدنيا هتمشي ازاي؟ الاول كده بشكل عام مش منح معينه او بلد معينه، بشكل عام لازم ناخد فكره عن ايه هي الطرق الدراسه بره. اول طريقه ان انت تدرس على حسابك. تدرس على حسابك دي في الاغلب ما بيبقاش فيها مشكله قوي. طبعا في جامعات بيتوقف عليها درجات او السكيلز اللي عندك او ايه الورق اللي هم طالبينه برضو، بس بشكل عام فكرة ان انت تدرس على حسابك بتكون اسهل شوية من الحاجات التانية هنتكلم عنها. بس في كام نقطة لازم تحطها في الاعتبار. ازاي ان انت تختار البلد؟ تختار البلد بناء على ايه؟ تختار البلد طبعا بناء على البادجت بتاعتك. انت هتدرس التكاليف اللي انت هتحتاجها في السفر، لان التكاليف مش بس هتكون تكاليف الجامعة، كمان هتكون مصاريف حياتية زي الايجار زي الاكل زي حاجات زي كده. فعلى حسب البادجت اللي انت متاحة ليك وحسب اولوياتك برضو وايه المجال اللي انت حابب تدرسه. كل الحاجات دي لازم تحطها في الحسبان وانت بتدور على البلد اللي انت هتدرس فيها. وتاني حاجة الجامعة اللي انت تدرس فيها لازم برضو تعرف الرانك بتاعها، مواصفاتها، الطلبات بتاعتهم، الحاجات دي برضو تحطها في الحسبان. تالت حاجة لو انت هتدرس على حسابك ففي الاغلب هتكون بتفكر ان انت تشتغل جنب الدراسة عشان توفر شوية في المصاريف وتعتمد على نفسك شوية. وما ان برضو ده ستايل ناس بره زي اوروبا زي بلاد كتيرة قوي، بس لازم تحط في الاعتبار حاجتين مهمين. اول حاجة، هل الدراسة بتاعتك هتتيح لك وقت ان انت تشتغل جنبها ولا لا؟ نقطة مهمة جدا. تاني حاجة، قوانين البلد هل بتتيح للطلاب الأجانب اللي هم موجودين على تأشيرة الدراسة ان هم يشتغلوا ولا لا؟ على سبيل المثال هنا في اندونيسيا مش مسموح، ولو اشتغلت وتم اكتشاف موضوع الشغل ده ففي الاغلب هتحط في موقف صعبة جدا لان اجراءات حازمة في الموضوع ده. في بلاد كتير برضو عندها القانون ده، فانت لازم تدور وتعرف البلد عندها القانون ده ولا لا. طيب انا مش هقدر ادرس على حسابي، مش هقدر اتكلف مصاريفي. ايه عالم بقى المنح؟ لان هو عالم بقى كبير. مبدئيا المنح انواع واشكال كتير مختلفة، وكمان اللي بيدي المنحة بتكون مصادر كتير برضو مختلفة. مبدئيا كده ايه انواع المنح اللي ممكن نعرفها وتهمنا؟ في نوعين اساسيين، وهو المنح الجزئيه والمنح الكامله. المنح الجزئيه دي معناها ان المصدر بتاع المنحه دي او اللي هيديك المنحه دي هيتكلف مصاريف الدراسه فقط، يعني مصاريفك الحياتيه هي مسؤوليتك. ودي في الاغلب بتكون بتقدمها جامعات او مؤسسات، ان هم بيتكلفوا بتكاليف الدراسه عشان يساعدوا الطلاب، بس مش يقدروا يتكلفوا مصاريف حياتيه بتاعتهم او مصاريف الفيزا بتاعتهم او مصاريف السفر اصلا للبلد دي. طيب ايه المنح الكامله؟ المنح الكامله بتكون منح مقدمه من جهات زي الجامعات او الحكومات او المؤسسات. بتكون المنح الكامله دي معناها انها بتغطي كل حاجه، بتغطي مصاريف السفر، مصاريف الدراسه، ومصاريف الحياتيه. في جامعات في منح كامله ممكن ما تغطيش مصاريف السفر، بس في بيدوك مصاريف حياتيه، فبقى برضو جزء من المنحه حسب ايه اللي بتوفره لك المنحه. فانت لازم تقرا الموضوع ده كويس جدا في المنحه اللي انت بتقدمها. تاني حاجه برضو ممكن نعرفها ايه هي الجهات اللي بتقدم المنح دي، يعني ادور على المنح دي فين. الجهه الاولى بتكون الحكومه. في حكومات كتير قوي بتقدم منح للطلاب الاجانب ان هم يجوا يدرسوا في بلدها في كذا جامعه، يعني عندك اوبشن كذا جامعه، اوبشن كذا مجال ان انت تقدم فيه. هنا في اندونيسيا المنحه اللي بتقدمها الحكومه الاندونيسيه اسمها كا ام بي،
وهي للاسف مقفوله حاليا ولكن بتفتح مع بدايه السنه. فلو انت مهتم بالمنحه دي ادخل على الموقع، اقرا الشروط بتاعتها كويس جدا وحاول تتعرف عليها عشان تكون جاهز للتقديم اول ما يفتح. في برضو منحه ترك بولسراري، انا مش عارفه انا اتقطع صح ولا لا، ودي برضو بتقدمها الحكومه التركيه. في الحكومه الصينيه برضو بتقدم برضو منحه كامله لجامعات كتيره قوي، روسيا، انجلترا، المانيا، بلاد كتيره قوي صراحه بتقدم منح كامله. طبعا شروط المنح بتختلف من بلد للتانية، المجالات المتاحه برضو بتختلف من بلد للتانية، والاوبشنات بتكون كتيره، بس برضو بيكون في منافسه. يعني مثلا منحه تركيا من اكتر المنح اللي فيها تنافس عالي قوي، فلازم برضو تحط ده في الحسبان. منحه اندونيسيا التنافس فيها مش عالي قوي بس برضو الى حد ما في تنافس. ففي الاغلب هو المنح الكامله بتكون التنافس فيها عالي. في منح بتقدمها مؤسسات، على سبيل المثال مثلا منحه ساويرس. يعني ساعات ساويرس مؤسسه ساويرس بتقدم منح للطلاب ان هم يدرسوا مجال معين، مثلا في المانيا او في اللي سمعت عنها كان في المانيا في الاغلب، او في بلاد تانية، وتختلف المؤسسات. وبيكون الهدف منها ان هي تساعد في السوشيال ريسبونسابيلتي بتاعت المؤسسه نفسها. وكمان ممكن لهدف تاني ابعد، ان هو بعد ما يتخرج يجي يشتغل عندهم في الشركه بتاعتهم او في المؤسسه بتاعتهم، فيبقوا اكتسبوا خبرات جديده اتعلمت بره. فبرضه ممكن تدور على المؤسسات اللي بتدي منح للدراسه بره. في الجهه الثالثه وهي الجامعات نفسها. في جامعات بتقدم منح كامله في ان انت تيجي تدرس عندها، ودي بتحتاج ان انت تدور عليها في مواقع الجامعات. ساعات في جامعات ما بتعلنش عن الموضوع، وبتحتاج ان انت تسال مثلا انترناشونال اوفيس بتاعها، ودي حاجه هنتكلم عنها بالتفصيل اكتر. فمبدئيا كده ادينا عرفنا ايه طرق الدراسه. طب ايه البلاد اللي ممكن ادرس فيها؟ بصراحه اوبشن البلاد ده كبير وواسع قوي، وبيبقى متوقف على البادجت بتاعتك او المجال اللي انت حابب تدرسه او قدراتك نفسها في ان انت تدرس في البلد دي. ففي بلاد مثلا بتكون شويه صعب الدراسه فيها، او لو انت هتدرس على حسابك فبتكون غاليه، زي المانيا، اليابان، استراليا، كندا. وفي بلاد بتكون اسعارها معقول لو انت هتدرس على حسابك، ولو انت هتدور على منح فبتكون المنح فيها اكتر شويه، زي تركيا، روسيا، الصين، اندونيسيا. برضو يعني لازم نحط في حسباننا كذا حاجه. المجال لانه بيختلف، اللي انت المجال اللي انت عايز تدرسه برضو هيختلف، فانت تختار البلد. يعني في بلاد بتكون احسن من بلاد، نوعيه التعليم اللي انت عايزه وقدراتك انت الشخصيه عشان وانت بتقدم على المنحه دي. طيب احنا اتكلمنا كده عن ايه انواع المنح المتاحه، ازاي بقى ادور واقدم والليله دي. مبدئيا كده لازم يكون فيك صفتين مهمين قوي، ان انت تكون حفروك بتحب تدعبس كويس. المنح بتحتاج الدعبسه وان انت تدور عليها. المصادر اللي انت ممكن تلاقي عليها المنح، مثلا انا كنت بدور قبل كده في المرجع على الفيسبوك، او ان انا مثلا اكتب على جوجل سكولرشيب واكتب اسم البلد، او سكولرشيب واكتب اسم المجال، وادور عليها واقعد ادور. وفي برضو ان انا ادخل على مواقع الجامعات نفسها وادور جوه مواقع الجامعات. ففي كذا اوبشن ان انت تدور على الموضوع ده، بس هيحتاج منك ان انت تكون بتدعبس كويس جدا وبتحاول تدور على المعلومات وترتب افكارك نفسها. تاني حاجه ايه الاوراق المطلوبه. تاني حاجة ايه هي الاوراق المطلوبة. فاغلب طبعا الاوراق بتختلف من منحة لمنحة، من جامعة لجامعة، من بلد لبلد، بتختلف بشكل عام يعني. بس في حاجات اساسية لازم تكون محضرها، مثلا شهادات التخرج بتاعتك، بيان الدرجات بتاعك، ويكون مترجم بالانجليزي. مهم جدا ان انت تترجمهم بالانجليزي. ساعات في مصادر بتوفرها لك بالانجليزي، يعني مثلا ممكن تروح لوزارة وتطلبها بالانجليزي بس مش عارفة الخطوات بالظبط، او ان انت تروح مراكز معتمدة وتترجمها لك. تاني حاجة اللغة، كتير قوي بتطلب حاجة للغة. اللغة بقى اللي بتكون مطلوبة في الاغلب بتكون انجليزي، فيكون معاك توفل او ايلتس. في ساعات يعني بلاد بتكون متساهله في الموضوع ده شويه زي اندونيسيا، وان انت تاخد مثلا توفل اللوكال، فمش بيكون صعب قوي. او يكون معاك سيرتيفيكت بان انت بتجيد اللغه الانجليزيه بطريقه ما، بس من مراكز معتمده شويه. كل ما تكون حاجه معتمده كل ما فرصك بتزيد، وخصوصا في المنح. ايه تاني ممكن نحضره واحنا بنعمل الكلام ده؟ في حاجه اسمها كفر ليتر او موتيفيشنال ليتر، ان انت برضو تحضر كلام
انت ليه عايز تقدم في المنحه، او ايه المميز فيك واللي يخليك ان انت تتقبل في المجال ده. فلازم تفكر بطريقه ايه الحاجه اللي هتتقدم لك وايه الحاجه اللي انت هتقدمها. هما برضو بيفكروا انت ممكن تفيدهم ازاي. هو المنح مش بس بتقدم لهدف ليك انت شخصي، كمان برضو بتعود بالنفع عليهم بطريقه ما. فلازم تكون محضر الكلام اللي هتعمله، واقرا كتير عن موضوع مثلا الموتيفيشن ليتر او الكفر ليتر، الحاجات دي، لان بعد كده حتى في الشغل هتبقى محتاجهم جدا. دي الحاجات تعتبر الأساسية شوية، ان هو انت بتقدم ليه اهداف المنحة. طبعا اي سيرتيفيكت تطوع، اي سيرتيفيكت ليها علاقة بالمؤتمرات او انشطة عملتها، الحاجات دي بتكون مهمة قوي، بتزود نسبة ان انت تتقبل في المنحة او ان الجامعة تختارك ان انت تدرس عندها. فالحاجات دي مهمة، وكل ما نكون عملناها. طب احنا ما عملناش الحاجات دي في الاغلب. لو انت بتقدم على بكالوريوس بيكون الحاجات دي ممكن يتساهلوا معاك شوية، بس اللي بيقدم على ماستر فبتكون الحاجات دي مهمة شوية. فبرضه لازم نحط في الاعتبار ان احنا نكون بنعمل انشطة، بنشارك في مؤتمرات، بنعمل تطوع. الحاجات دي مهمة جدا. ايه تاني؟ انا قررت ان انا ادرس في منحة. ازاي اوصل للمنح دي؟ انا قلت ان احنا ممكن مثلا نشوف مواقع او ندور على جوجل او ندور في المرجع، حاجات كتير قوي. في برضو تريكايه تانية ان انت تدخل على الجامعات وتدور عليها. لقيت ان الدنيا صعبة، حاول بيبقى في المواقع بتاعه الجامعات بيبقى في رقم او ايميل ان انت تتواصل مع مكتب الطلاب الدوليين او الانترناشونال اوفيس. فانت تقدر تتواصل معاهم وتقول لهم انا مهتم ان انا ادرس عندكم، ففي منح، في فرص. تواصل معاهم بطريقة ما، ممكن تلاقي حاجة عن طريق ان انت تتواصل مع مكتب الطلاب الدوليين. طيب دلوقتي انا قررت ادرس على حسابي، او انا حد قدمت في كذا جامعة وجالي قبول من كذا جامعة، اختار الجامعة على اساس ايه؟ انا بستخدم موقع اسمه توب يونيفرسيتيز. بيجيب لك معلومات عن الجامعة، بيقول لك ايه الجامعات المتقدمة قوي في البلد دي، او يقارن لك ما بينها وما بين جامعة تانية، فتقدر تشوف شوية معلومات. يعني تعرف الاول الرانك بتاع الجامعة عامل ازاي، تعرف الطلاب الاجانب الموجودين عددهم قد ايه، المجلات العلميه، الفاسيلتيز الموجوده في الجامعه، المؤتمرات، الحاجات دي كلها. جمع معلومات على قد ما تقدر. وبرده لو في ريفيوز تقدر تقراها من طلاب درسوا في الجامعه دي، هتكون حاجه بتفيدك برده ان انت تعرف الجامعه دي كويسه ولا لا. كل ما كانت ريفيوز كتير كل ما هتعرف تبني راي احسن. برضو ممكن نحدد على اساس البلد. يعني ممكن تشوف انت اي اكتر بلد ممكن ترتاح فيها، اكتر بلد الظروف بتاعتها هتكون مناسبة متنوعة، فتقدر تتأقلم معاها بسرعة. برضو الحاجات دي بحسها مهمة، عشان انت لو هتدرس بكالوريوس فانت الاغلب هتقعد 4 سنين، فلازم تكون مرتاح في البلد مبدئيا. وبرضو هتدرس ماجستير، برضو هي مدة سواء 2 أو 3 سنين على حسب كل منحة وكل بلد. ففي الاغلب بتكون حاجه مهمه. برضو ممكن تحاول توصل للطلاب الاجانب اللي بيدرسوا في الجامعات دي، وتحاول تعرف راي كذا حد، لانه ساعات برضو التجارب بتاعت الاشخاص بتختلف. وصلنا لنهايه الفيديو، واتمنى الفيديو يكون فاتكم. لو الفيديو عجبكم فادعوا لاختي لان هي صاحبه الفكره. وبرضو متنسوش تعملوا لايك وتشيروها مع اكتر ناس ممكن تفيدكم في الموضوع ده. انا عارفه ان ممكن تيجي اسئله كتير قوي عشان الموضوع مهم الايام دي، وناس كتير بتحاول تقرر فيه سواء البكالوريوس او الماجستير او الدكتوراه. فممكن لو عندكم اسئله مهمه جدا تكتبوها في الكومنتات، وانا هجمع الاسئله دي واعملها في فيديو جديد، او ممكن نعمل لايف على الانستجرام ونحاول نناقش في المواضيع دي على قد ما اقدر. اتمنى اكون فدتكم، واشوفكم في فيديو جديد. مع السلامه.